هاي سيدي، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم في برنامج انا والمدام. اليوم عندنا كوجينه، انا مانيش chef cuisine. انا. اما نعرف نطيب مدام. ما نعرفش نطيب ومانيش. انا اللي طيب في الدار، donc انا اللي نريق الامور الكل. علاش باش نكذب؟ نحب نشكرك notre sponsor officiel، زيت الكولزا اوليو نور. donc اوليو نور هو ال sponsor بتاعنا officiel. alors اللي ما يعرفش اوليو نور، donc زيت نباتي مستخرج من نبتة السلجم الزيتي، voilà، السلجم الزيتي الكولزا، نجموا نستعملوه في سلايط وفي التطيب. déjà لهنا noté عليه في ال bouteille، تستعملوه في سلايط، في القليل، في التطيب وفي الحلو زاده. اي سيدي، donc اليوم باش نقترح عليكم تشوفوا ساعة المقادير على الشاشه. اليوم باش نقدم لكم. نقدموا لكم، نقدموا. ما خاطر انا اللي نعرف نطيب. انا باش نعاونك. عينك باش طيب، باش طيب. نقدم لكم. عجة بالكروفيت من ايديات الشيف علاء، وسلطة مقدور عليها، انت باش تعمل سلطه. هاي سيدي، نبداو يا سيدي. اول ما نبداو بزيت اوليو نور، وباش نطيبوا عجة بالكروفيت. عجة بالكروفيت يا سيدي بن سيدي، باش نقشروا، مش قشرت، هو راهو انا من قبل شوية ثوم، ونجيو يا خويا للثوم ونقصوه، يلزمو يديات راهو الثوم، وتسمع كانت تك تك نتاع ال chef cuisinier راهو. انت علاش عليك، هو عندك ثوم poudré. ها حاضر. هذاك ال poudré حاضر. اما انا ماذا بيا الثوم الحي، خاطر الثوم الحي يفوح اكثر. تعرف ريهام، جيت نقص قصة الجواندوات. علاش؟ chef chef chef، ما شاف شيء هذا شيف. يا علاء، صحتك قبيله. مش قال لك شادي قصها؟ اسمع، في بالك شادي عامل كوجينه، شفت؟ عبد الرزاق، تعرف طيبه؟ لا، ما نعرفش طيب. عليه؟ ما طيبتش. تعرف تقلي عظمه؟ لا. تعرف تاكل؟ نعرف ناكل. تصمت عظمه، تنجم. لا، نصمت عظمه. ايوا، يصمت عظمه. انت اسمع، انت عمري ما قضيت في ما يعرفش مدلل. عمري ما قداش عبد الرزاق. باهي، عندك فكرة على شوية من الخضرة ولا؟ لا، الحقيقة لا. الكيلو طماطم ب 2800 هذا. اي. الكيلو فلفل 3400، بصراحة غالية شوية. كيلو كرافات 45، خليت رطل. كيلو بصل يضر لي 1800، وعندك الخصه ب 2500، العظمة والله ماني عارف قداش، وخذيت طرف. يعني عجة تكلف 80000. تقضي عليه انت؟ انا نقضي، اي، نعرف الاسوام الكل. بعد ما نخليه الثوم يتقلى شوي شوي، باش نقصوا طماطم. عليه الثوم كبير برشا راهو. اي، هذا كان طيب، هكا كان طيب. انا نذكركم انه نطيبوا بزيت الكولزا اوليو نور، انا بصراحة في الدار نطيب بيه. واسمع، تعرف زيت الكلزة هو pratiquement الاقرب، معناها كيما نقولوا احنا زيت زيتونه. اقرب. وما زيت ادراك ما زيت الزيتونه، هو parmi زيوت الاقرب معناها في المنفعة وفي les compositions، يعني المكونات لزيت الزيتونه. هاي بدات تشتش، طيب يا رزوقه، تاكل من يدياتي. اه ليك. ها. يعرفوا في العجه، يعرف يطيب. يا ودي يعرف طيب، مش normal. والله. ما كلتي كنشوف بنينه. اللازانيا. ماكلته بنينه، بالحق بنينه. اما التشاش يوصل للسقف. اما من بعده ساعتين في الكوجينه باش ننظف. يطيب لنا كان. لا، ينظف، يطيب بالكدا. مزروبه ولا نروحوا ويعمل، نسرقوا له ماكلته وناكلوها. تسرق لي شنو عبد الرزاق؟ ها؟ تسرق لي شنو؟ شادي، تعرف الطيب عاد انت. bien sûr. قريت cuisine انت. اي، bien sûr، اي. باهي، بعد ما قصينا الطماطم مكعبات صغيره. تتسمى en dés عليه. اي، الثوم قاعد يتقلى ونحطوا الطماطم. فما واحدة زرفت. فما en dés، en dés. مسكين اللي باش ياكل. اللي ياكل مسكين. تعرف عبد الرزاق، كانت émission قبل في الرايونو اسمها لينيا فيردي، تتعدى كل نهار احد، donc يشوفوا ياخذوا الموروث الثقافي والموروث السياحي وموروث الاكلات نتاع كل ولاية ايطاليه. عندنا في تونس. ومن بعد عملوا لينيا بلو. كانت امنيتي نعمل émission كيما هكاك، هاني حققتها. نهار احد. اي، بنهار. كانت نهار احد نتذكر. كل نهار احد لينيا فيردي. تعرف تقعد باهت، وماكلتنا تشبه برشا لماكلتهم. انت ما تعرفش طيب حاجات traditionnelles نتاع ولايات. مادام تنجم تتلهي بالسلطة وتسيب. عندك عجه، مقرونه. علاه، نتاع نواصر انت. voilà. كسكسي بالعصبان. ايه، انا قلت راني ما نعرفش نطيب، ما انت تعرف. طيب كسكسي بالعصبان. انت مش تعرف تعمل مدفونة مثلا كمطبقه. مدفونه؟ علاه، تعرف طيب مدفونة انت؟ اي، انت نسال فيك. نعرف نطيب بركوكش، ما عرفتش شنو. اكل مغربي ما. بركوكش مغربي؟ لا، اسكت، خلينا رايضين قاعدين خير. باهي، الطماطم قاعدة تتقلى. توا سيدي ناخذوا كعيبات الكروفات ونخليهم يتقلاو مع الطماطم والثوم، ويساعدوا اللي بشكل من يدياتي مع زيت اوليو نور. اوبا. ريحة بنينة. شفت ثلاثة معك، بدات تطلع الريحه. اعطيني هيك الثوم، اعطيني الثوم ال poudré. ال poudre هذاك، هذا هو. مش برشا، خاطر déjà حطيت انت. اموري. برشا عليه. اموري يا ولدي، امشي غادي. مسكين اللي باش ياكل. امشي، اللي باش ياكل تو تشوف، اقسم بالله العظيم. ما حطيتش التبلو كروية ولا؟ اي باش هكاك نصب كله مع بعض وصبه هي، يرى الشيف يلزمه يستمتع الشيف براق. بالروائح وبالاكلات وبالاشياء. بي، انا قصيت laitue. اي، السلطة باش تجي نقولوا ولد القمره. هاي يا سيدي، هاي. باهي. الاولاد، ديما في الماكلة en général، ديما وقت اللي نبداو ناكلوا هكا، كي نمشيو ال réception ولا كذا، هكا المعزوفه ذيك يعملوها من اللي شاهي الماكله. اه اي هاي. برا نعزفوها شويه، هاي خلي مع التشليش. هاي، alors ال crevettes قاعدة تتقلى. اعطيني كل الطماطم. حطوا شوية طماطم برشا معجونه. عليه. شوية برك. تيرا رزوقه. إجا. هيا رزوقه، اجا اجا. ايش ايش ايش. تصفيق على هاي. رزوقه. جيب احيانا. هاي، خلينا نشوف الماكلة يا ريت. هاي. ايش ايش ما بن. اي، ترى اي والله مزيانه. مزيان عاد، مزيان. لا، بنينة الريحة. مزيانه بنينه مزيانه. انت عملت كان هذا بارك؟ انت الحمد لله عملت بربي. هاي، خليه يطيب شويه. تارارارارا، تارارارارارارا، تيرارارارا. معايا عبد الرزاق. هاي سيدي، بعد ما حطينا الثوم، فما شكون يحب يعمل بصل، فما اللي لا. بعد ما حطيت الثوم وحطيت الطماطم وشوية طماطم معجونه، ما زلت ما فوحتش بالكل بالكل. حطيت شوية ثوم وشوية ثوم مرحي، نخليها باش تبدا تلمد الزيت نتاعها. نعطيك تعمل خطا. الصوص. وين؟ اعطيني غطاء. هاي، وتوا نخليه سي عبد الرزاق عاد يعاونك. شو؟ لا، الغطاء هذاك ما يجيش يا باش مدام. نعاون في ما التطيب. يجيش. لا. اي، انت قص شوية. شوية. لا لا، باش تقص معايا ال tomates cerises برا بركا. شنو؟ بدايات يا عبد الرزاق. تحب جواندويت يا ولا ولدي. ما؟ tomates لا لا، ما cerises. يصيرش. شنو نقص؟ tomates cerises. tomates cerises. كيفاش على نقص؟ زوز، على زوز، على زوز. على زوز. على زوز. شويه، راهي السكينة ماضيه على الاخر. لا، ما تخافش. رد بالك يا رزوق. لا لا لا. رد بالك. هذه. هاي سيدي. هاي برا رزوقه برا. هاي أول مرة في حياتي. اول مرة. اول مرة عبد الرزاق يطيب. والله لا عمري طيبت. عمره ما طيب. مش طيب سلطة jamais هي. de la vie كان طيبت نهار. تو باش تذوق من عند خوك. c'est vrai، اللي ما يعرفش عليه بالحق ما كلته يديه يقول لك نفس. اش نفس نفس. يقول لك شو يقولوا؟ عنده نفس عنده باهي. نفس. في عنده الماكلة. عنده في الماكلة c'est اما vrai. بلباس في الماعون. ما لا. المشكلة بلباس في الماعون. روح الفراسيين. بلباس في المعون، وفي شنو اخر عبد الرزاق؟ بلباس في الماعون لا. كاهو. وجاو كملوا، اوه درا شنو يز يا راجل. فقدك عليه. ايجا شيخ. فقدك. برا عبد الرزاق، خلي كله. شد شادي هاي بحذاك. يجا شادي. spécialiste عاد، هاي. لا، هو شادي. هو يفهم خير مني. شادي باش الحقيقة. يفوح هو. نشوفوا شو عندنا. كملوا tomates cerises، عندنا ذيك poudré الثوم، فلفل احمر، فلفل اكحل. شو التطيب تبلو راهو. كروية، ملح و اسمعني، انا نحرك برشا وقت اللي نبدا نطيب، ما نخليش الماكلة تتحط على الغاز وانا برمه تغلي، لا، نتبعها بشوية نار هادية، بشويه. إيه. حق نتاع ربي. إيه. باش تجيني صوص على الاقل عاقده وما فيهاش مشاكل وتجي بنينه، معناتها بالكدا بالكدا. اعطيني لفحات. يطيب وحده، يذوق وحده، ويحكم على روحه وحده. مازال يتعدى يا توا. عبد الرزاق، مخك ياكل والله، تفضل. تي مالحة يا ولدي. مازال بالعافية يتعدى عليك. توا، شكل روحه. والله انت تفضل. مش ذوق الراجل معانا. لا، صح توا، صح. علاء، اكول انت؟ اه. اكول. ما علاش زدت 20 كيلو؟ ماكش تشوف فيه، بربي مش من هيك. اكول، انت ماكش اكول وانا اكول. إيه، انا مانيش اكول. لا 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 لا، ما تفسخيش صحني. تصبر. يا بنتي مسخوف وعلى امي وعلى رقدتها. فيش. هاي يا سيدي، طب يصفقوا خاطر طابت العجه كمان. هاي يا سيدي، هاي مدام، شدي هيك، اجا بعدين باش نمشيو لسي رزوقه. هاي تفضل، نهز سلاطه نتاعي. اي سلاتك. قول على ما يعرفش يطيب. تحب تهز couvert؟ خليني كان نغزلكم. تحب. لا، باش نغزلكم. منين ال couvert؟ هي ولا مش هي؟ هي ولا مش هي؟ توا فهمت حاجه، فهمت علاء علاش سمن. تعرف حاجه؟ فهمت علاء علاش سمن. سي عبد الرزاق. اذا يطيب وحده. مغادي هكا. مغادي مغادي، هاي ذوق. والله شهيتوني. ذوق العج. يقوم يطيب هكا ماضي ساعة نتاع ذوق. الليل. بصراحة راهو. كده ذوق بالله عبد الرزاق. بربي بصراحه. اقسم بالله. باش تشكره. اقسم بالله، مش على خاطر خويا. اقسم بالله بنينه على الاخر. تحية كبيرة للشيف علاء. وريهام زاد انا أقسم معاك. وريهام. انا طيبت معاك يا اخي. ليه ما يسالش، انا وياك واحد، مش مشكل. هاي يلا، تحية كبيرة لزيت اليونور، les trois chefs de cuisine، باش نعملوا salut salut، هاي. هاي يا خويا. هاي تحية كبيرة ل les trois chefs الليله، شادي، ريهام.